تشتري له بيت وتسكنه لحاله؟ لا والله ما بقبل، ما بقبل ابني وكنتي يعيشوا بعيدين عني، لا والله ما بقبل. ولك مين قال لك بدي اشتري له بيت لحاله؟ انت عم تقول بدك تسكنه لحاله، ولا الكنة احسن مني؟ انا بدي اعمل له جواني غرفتين وما نافعون وسكنه وخلاص، فضت سيرة، بفتح له باب من زقاق وخالصين. ايه انا ضليت ساكنة عند حماتي 7 سنين، ولا بنت ابو عصام على راسها ريشة. ام بشير ضبيها سيرة، ها؟ قرقتيني وشلشتي لي راسي، ها؟ سكري لي على الموضوع بكفي. بعدين بكره الله بيبعت نصيب هدى، شو بدك يعني ابقى لحالي؟ ولا ما بدك يعني شغلها مثل ما كانت امك الله يرحمها تشغلني؟ الله يسامحها ويسمح عنا، كنت شايله البيت كله على راسي ومن تمسك. ايه فهمنا، شو بك انبحتي مثل الاباوي؟ صاير عم يعلى صوتك لك ام بشير؟ دير بالك ها؟ احترمي الفاظك مشان ما تعرفي شو بيصير شيء ما بيعجبك ها؟ خلص خلص، قبل ما تيجي الكنة عم ترتب لها العيشة الهنية، وأنا يبعت لي بيتحمى على عيشتي. استغفر الله العلي العظيم، استغفر الله العلي العظيم. لفيها سيرة يا ام بشير، لفيها سيرة. إيه لكن هي بنت أبو عصام حبيب قلبك، أما أنا ليك يا ام بشير بسمح لك بكل شيء بتحكيه إلا إنك تحكي على أبو عصام، فهماني؟ بقطع لك لسانك من شرشو ها. افتح الباب من هون ابو حاتم. اوعى تخليه يفتح يا ابو حاتم، اوعى، بكشف لك كل سئان حريماتك بعدين ها، والله بيفضحك بالحاره ها، بيفضحك قدام الناس، دير بالك. من هون انسب شيء ابو حاتم. شلون هي انسب شيء ابو بشير؟ من هون ما بيتشرك البيت وما بيضايقني وبصير لحاله. ما بيضايقه يا ابو حاتم، بس بيضايقك ها، دير بالك يضحك عليك، بيكشف لك حريماتك، والله بيكشف لك حريماتك، دير بالك ها. ما بيضايقك بس بيضايقني الي، لا الك قرنه غير القرنه. شلون بيضايقك ابو حاتم؟ انا عم بفتح الباب من حيطي مو من حيطك. بيضايقه ابو بشير، بيضايقه بيضايقه بيضايقه، ولا ذكرك شو قلت لي امبارح؟ احكي ولا ضل ساكت. نعم ضربك شو بلهمو. ما اختلفنا انه من حيطك، بس مالك ملاحظ انه باب بيتك صار مواجه باب بيتي؟ والله عم تحكي جواهر يا ابو حاتم، عم تحكي جواهر والله يا صاحبي. دير بالك تخليه، دير بالك تخليه يفتحه. وطولوا بالكم شوي، مو محرزه يعني تتخانقوا، انا مو شدة فتن، بس مو ما في داعي تضربوا ولا في داعي تتخانقوا ولا في، لا تعيطوا، خلص حلوها سلمية. واحد يدفع يعطيه كروز دخان، وواحد تاني بيعطيه كاستين شاي وخالصين. فضوها سيرة، فضوها سيرة، عيب عليكم، عيب عليكم كبار بالعمر انتم، عيب عليكم. شو الفرق ابو حاتم؟ نص الحارة ابوابه مواجه بعض البعض، هلا بابي رح يضايق؟ بضايقه ابو بشير، بضايقه بضايقه. ليك انا امبارح سكرت هي الباب قدامك، سكرته لانه مقابل بيت ابو حاتم، مو حلوه نكشف حريماته بعد ما حكيت لي بالقهوه انك عم تشوف سيقانه لبنته، ما قلت لي امبارح شفتها سيقان لشريفه شو عليها سيقان بيض؟ هيك قال لي والله يا عم ابو حاتم، مو فتنه، هيك قال لي هو. صلي على النبي بشير، خلينا نفهم من ابو حاتم ليش ما بده الباب ينفتح من هون. انت شو حشرك بالموضوع؟ إيه ما بده يتعمر الباب هون لانه عم تكشفوا له سيقانه لشريفه. جاي لي عم تتدحرج مثل الانفود انت كمان، روح التهي لي لك شغله اشتغلها، يلا يلا درمن من هون. يا اخي كل بيتي حريمات وما بيناسبني حدا يكشف على حريماتي. يعني نحن قليلين ناموس يا ابو حاتم حتى نطلع على حريمك؟ ولا يكون فيك ناموس بالاول لك ابو بشير؟ ايه لسه امبارح قايل لي انك شفت بناته عم يتحمموا بارض ديار. لك استحي شيبتك استحي، وراك روح كفيها لام بشير انت، بعدين روح دور نسوان وبصبص على الخلق، روح انقلع. لا عمل مو فتنة عمي ابو حاتم، مو فتنة، بس كل شي عم يحكي لي اياه عم اقول لك اياه. هذا الزلمه عرصيص ها، خدوا بالكم منه.